Ben, c'était prévu اليوم يديروا une assemblée ولا je sais pas. De toute façon, ça c'est هذه ما تهمش. الحاجه اللي تهم هي c'est que العام اللي فات جازت كيما يقول لهم l'accession جازت شعر على de justesse, mais هذا العام لازم ما يعاودوش يولوا les années précédentes, يعاودوا يلعبوا على la relégation وكانت مشاكل وكذا. لازم يعاودوا يتلحموا ويديروا une équipe parce qu'ils sont un peu en retard à mon avis, باش يقعدوا يشدوا اللاعبين ويعاودوا يديروا كما يقول لك يديروا une équipe مليحه باش يفرحوا هذا الشعب تاع الحراش, parce que شفنا هذا العام الشعب il a tout donné كيما اللاعبين. Donc لازم لهم un club. في ال club هذا لازم يكون l'équipe, اللاعبين والاداره لازم تكون في المستوى تاع الجمهور, parce que الجمهور جاب لي ربي هارب شويه على المسيرين وعلى اللاعبين.